مميزين بموديلاتنا اللي انت تحبيها. مجموعة من الدشاديش النسائية سعرها مناسب وقياسها free size، ما راح تزعلون علينا لان قطعنا كلش هواية وحلوه. سعرها 13، القطعتين 25,000. اكيد اجت بعده الوان، انا حبيتها. شوفوا الالوان اللي احنا موفريها، اذا مو ترند لا تشتري. شوفوا كم موديل وكم لون احنا جايبين لك اياه، فاتح غامق، لون ال pistachio اللي حبيتي نختمها اكيد باللون الاسود. ازياء الليل ميتيه. عنواننا بغداد القريعات، شارع المطاعم، اكيد مجاور مستوصف القديم. مستمرين وياكم بعرض الجمال. دشاديشنا اللي وصلت هالمرة كلش غير، تدرون ليش؟ لان وصلت اول شيء بموديل الطويلة والقصيره والستن الحرير اللي انت تحبيه. عروساتنا وينكم عن هيك موديلات؟ ازياء الليل هالمرة مدلل الكل ومناسب لكم اي وحده. شوفوا لي تفاصيلها تجنن، حبيت تجي بهالشكل وبهالجمال. سعرها راح يكون 25، اما القصيرة راح تكون ب 20,000 بس. خلي اشوفك تشوفون الالوان، الابيض، عندنا الوان غامقه، الاخضر، بس شوفوا التفاصيل. يحتاج احكي عن هيك موديل؟ الاسود اللي كلكم تحبوه، عندنا الاخضر، البيجي، النيلي، البنفسجي، الماروني، وحتى الوردي. نجي للقطعه اللي تكون قصيرة، شوفوا لي اللطافه. الموديلات هالمرة تجنن، تشكيله حلوه، wow كلش wow. الاسود، عندنا البيجي، ونختمها باللون الابيض. عروساتنا اكيد هالموديل هذا خاص لك، اذا حبيتي من ازياء ليل طلبية يوصلك وين ما تكونين. دشداشه نسائية ب design مصري كلش راح تحبوها، تكون مخصره تعطيني جسم perfect. اكيد متوفرة بعده الوان وديزاينات مختلفة ومميزة. سعر القطعة ايش قد؟ راح تكون صدمة بال quality اللي كلش عجبني، 13,000 بس، قطعتين و25. تجينا بهالجمال، يحتاج اشرح يعني بعد عليها؟ تكون بهالشكل وتكون بشاكات، حبيتها كلش. متوفرة اكيد باللون الاحمر، الاسود، عندنا التركواز، عندنا الزيتوني، البرتقالي، واللون التركواز الغامق. هالقطع هذه اكيد مميزة من ازياء اللي تطلبيها، ما عليك بس الطلبيه توصلك اكيد وين ما تكوني. الفيكات والاناقه والجمال عندنا وبس. دشاديشنا اكيد مختلفة وغير. سعر هالموديل راح يكون كلش مناسب. طبعا جبنا لكم هالموديل قصيرة وطويلة، الطويلة راح تكون سعرها 30، اما بالنسبة للقصيره راح يكون سعرها 25,000، تلبس كل القياسات الحد وزن 90. خلي اشوفكم هالموديل هذا اللي كلش حلو، يكون صدره بهالشكل. اجانا اكيد بعده الوان، اللون الاحمر، عندنا الاخضر، الاسود اللي انت تحبيه، البنفسجي الغامق، واللون الماروني. اما بالنسبة لهالموديل هذا اللي اجانا قصير، قلت لكم سعره راح يكون 25,000. قطعه مميزة، خليك اكيد مميزة ويانا وطلبي الموديلات اللي تعجبك واللي انت تحبيها ب quality عالية وبانسب الاسعار. اذا حبيتي تطلبيها اونلاين، عنواننا بغداد القريعات، شارع المطاعم، مجاور مستوصف القديم.